كاملين مزيانين. قبل ما غادي ندوزو الماتشات اللي غادي نعطيكم، غادي ندوزو اول حاجة الماتشات اللي حطيتكم البارح. اش كنقول لكم؟ دخلوا تفرجوا في الفيديوهات خوتي، راه غتستافدوا بزاف. واش كاملين مزيانين؟ الماتشات اللي حطيتكم البارح كاملين دخلوا. هيا لعبة ب500 ديال الميلان. خيرونا خوتي، وكاينة عاوتاني ماتش واحد اخر اللي انا تايق فيه بزاف، هو ديال الميلان. واخا الميلان لعبت بزاف و نهار السبت راه روش الماتش ديال بلجيكا، الماتش ديال خوتي في الشوط الاول نخلص 91، نخلص مزيان هنا البليس مخلص جوج. شوف هذا اللي هضرت لكم عليه بزاف، بليس قلت لكم مخلص 2.50. هذا الماتش هذا بوحدو بارك، سالو 2-1، جديدة ربحت 2-1. 50 مرة هادشي راه نعرف كاع. 2.50 ديال الذهب. اودينيزي وساسولو هاد الماتش تلعبوه لبي جوج بهم باكي ولا بعضيا. كاين شي واحد على روما، اخر ماتش ديال روما انا بعثت حيت روما الماتش اللي فات مشاو لا جوج بالحمراء، مشى على لوكاكو، مشى على ما مشاو لا جوج لعابه مزيانين، مشاو لا بالحمراء، وديبالا عندهم قصح، داكشي علاش ما عطينهم الاوضة ديالهم 3. لا ما تلعب داك الماتش، ما نزيد نطول عليكم اخوتي. بالنسبة اخوتي تفرقع الVIP راه هو هذا، دوس في الميطا الاولى الانتر، ودوس الميطا و اونو في الميطا الاولى المدريد. راه كاين هنايا ها هو كلشي حداكم، دوس كلشي حداكم. ها هي بليز بنفيكا، دوس ديال PSV ايندهوفن. وهذا هذه ورقة هذه ورقة الثالثة، والورقة الثانية ما فيهاش البليس، الورقة الثانية فيها هذيك تمسحت هذيك باش ما يشوفها حتى واحد، وتا ال score راه مسحته باش ما يشوفو حتى واحد. هيا روما اللعب الساهله، هيا اونو بالبي ديال مارسيليا، اللعب ساهله. خرونا حطيتها هي بي 100%، هي ماركة يا بي تعادلوا في الشوط الاول 1-1 مرض اختي. المهم هذا الماتش هذا اكس عطيتو لكم، ها هو طلع، وعطيتو لكم بي دقيقة 21 حتى هي راه طلعت. بزاف ديال les matchs اللي حطينا الدراري، ما عندي علاش نزيد نقرا لكم ماتشات. ال score هذا اللي حطيتو للدراري، وفيرونا مشى لنا على جون واحد، مشى 1-0. المهم هاد ال score اللي حطيتو للدراري 2-1، حطيتو هذا قبل ما يتماركاو الكوار، قلتلكم لعبوه 2-1. المهم كاين ماتشات اخوتي بزاف اللي تحطو، وماتشات البارح كذلك، والسكورات اللي تحطو، وبصحة الدراري. بالنسبة لولاد الشعب تا هما راه ما كنساوهمش، تا هما راه حطينا لهم ماتشات الصباح لعبوهم، وها هي الوريقة باش تشوفو كلشي معاكم. صباح حطينا هاد الورقة هادي ولاد الشعب لعبوها، لعبوها الدراري كاملين، كلشي ربح. بليس 4.5 مخلصة ب4 دراهم، لعبناها على الصباح. بالنسبة للوريقة اللي لعبناها هي صحتك. يا اخي ايوب لعبناها معك هاد الصباح، هادي احسن ايوب ميلانو في العالم. صحتك اخويا، صحتك. يعني حتى حاجة ما كنخبوها على بنادم، حتى حاجة ما كنخبوها على بنادم، كلشي اللي كنلعبو كنحطوه للدراري هنايا. وهذاك الماتش اللي قلنا لكم واحد ديال بنفيكا ما خصناش يبان حتى لاخر الفيديو. المهم بالنسبة les matchs اخوتي، بالنسبة les matchs هما كاملين طلعوا اخوتي، والتفاعل ديالكم التفاعل ولا خلينا نزيدو نعطيكم اكثر من هيدا. وغدا راه كاينه اللعب، كاينه اللعب عاوتاني، وديما كاين اللعب. هاد الماتش هذا اللي كاين بالليل ديال اولمبيا مع مونتيغو، هاد الماتش تلعبو بليس ماتش كامل. حيت فراقي ما معروفينش بزاف عليها. هادو ما الماتش اللي كاينه ديال الماتشات اللي ما معروفينش نحاول نتفاداهم باش ما نخسروش الدراري. الماتشات اللي تلعبو بلاش كات كنحاولو نعطيكم ماتشات اللي البيض وفراقي بيجيو ماركيو على بعضياتهم، ولكن انا ما مخلصاش وما نلعبوهاش. الماتش هذا احتمال كبير يمشي X dos، ولكن نتوما تلعبوه dos فينا احسن، لعبوه dos فينا. بالنسبة للعب هذا ديال دابا ما نلعب ال VIP، راه كاين اللعب مبدل بزاف. ها هو uno فينا اخوتي، مخلص 1.42، هذا cadeau. يلا اخوتي.